مساء الخير. اليوم ان شاء الله غنوجدوا واحد الطاجين باللحم مخضر بالبطاطا مشرمله، تيجي زوين بزاف وتيجي لذيذ، تتكون المريقه واقفة، هو راه تيحكم على نفسه. بغيتكم تجربوه، تيجي واعر بزاف. غناخدو الكوكوط ديالنا، تنشعلو عليها النار، تنزيدو نص كيلو تقريبا ديال اللحم او القياس اللي بغيتي. انا درت البقري، لحم بقري، هذاك الشيء علاش طيبته في الكوكوط، طيبوه نص طيبة. تنزيدو معلقه كبيرة ديال زيت المائدة، تنضيفو معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، تنديرو واحد معلقه صغيرة ديال الملح، قليل من الماء، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، معلقه صغيرة ديال البزار او الفلفل الاسود، معلقه صغيرة ديال الكركم. تنحركو باش اللحيمه تشرب العطريه. تنضيفو جوج فصوص ديال الثومه مقطعه رقيق، تنزيدو بصله وحده مقطعه دوائر، تنضيفو كاس كبير ديال الماء الجهد اللي غيطيب فيه اللحم، لان اللحم يعني تنطيبوه غير واحد المدة قصيرة، مده 15 دقيقة، باقي غادي يكمل الطياب ديالو في الطاجين. بالنسبة للبطاطس او البطاطا تنبخروها في الكسكاس. تناخذ الطاجين، نشعلو عليه النار، تنضيفو 3 الحبات من الطماطم مقطعه دوائر. ديما تنديرو مطيشه هي الاولى. تنضيفو 3 الحبات من البصل مقطعين دوائر، تنضيفو داك اللحيمه اللي طابت، يعني طابت غير نص طيبة، باقي غتكمل الطياب ديالها في الطاجين. تنقادوها في الطاجين مزيان. تنضيفو داك المرق اللي طاب فيها اللحم باش تتجي الطاجين بنين لذيذ. ما تنديروش نهائيا الماء، تنديرو غير المريقه اللي طاب فيها اللحم. تنزيدو واحد شوية ديال الملح على حسب الذوق، تنضيفو واحد المعلقة صغيرة ديال الفلفل الاحمر او التحميره، لان الطاجين تيبغيه هو التحميره، ما تنديروش حنا الزعفران في الطاجين. كنحطو واحد المقله، كنديرو فيها معلقه كبيرة ديال زيت المائدة، معلقه كبيرة ديال زيت الزيتون، كنديرو 3 الفصوص من الثوم محكوكه، نشحروها واحد شوية. كنضيفو واحد نص معلقه صغيرة من الملح، معلقه كبيرة ديال القزبر المعدنوس مقطع رقيق، معلقه صغيرة من الفلفل الاحمر او التحميره، معلقه صغيرة من السكنجبير، نص معلقه صغيرة ديال البزار او الفلفل الاسود، معلقه صغيرة من الكمون. تنحركو شوية باش ما تحرقش العطريه. نديرو معلقه صغيرة من الهريسه او الفلفل الاحمر الحار، نديرو معلقه صغيرة من معجون الطماطم، تنضيفو البطاطا او البطاطس اللي تبخرات. تنحركوها باش تشرب العطريه او تشرب الشرموله ديالها. هاد البطاطا تتجي زوينة بزاف، تتجي لذيذة. تنضيفوا واحد عصير نص حامضه، تنحركوا البطاطا شوية باش تشرب داك العصير، كتجي زوينة بالعصير ديال الحامضه، تجي بنينه، كتجي محمضه شي شوية. بالنسبة للطاجين راه وجد، طابت البصله، طابت مطيشه، واقف في المريقه ديالو. تنضيفو هذيك البطاطا اللي شرملنا المشرمله، تنقادوها مزيان في الطاجين، تنقادوها مزيان. هاد الطاجين تيجي خطير خطير بزاف، بغيتكم تجربوه، تيجي زوين وساهل في التحضير، غير تيوجد. تنضيفوا له الزيتون الاخضر. بالنسبة للطاجين تيتواتى مع الزيتون، تنزيدو مع الزيتون الاخضر. نقادوه مزيان باش تيجي المنظر زوين، تيجي الطاجين خضرة مستفه، كل حاجة في بلاصتها. بالصحة والراحة.